اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات الفهيم. طبعا انا عارف كويس جدا ان كل الناس اللي بيستخدموا الفيز الافتراضيه زي ريدوت باي وزي موس والت وزي باي بيت، ومؤخرا في فيزا جديده اسمها بوك باي. كل الناس اللي بيستخدموا هذه الفيز في منهم بعض الاشخاص اللي بيقدروا يحولوا فلوس بالجنيه المصري على هذه الفيز من خلال منصه باينانس او اي محفظه عملات رقميه تدعم اليو اس دي تي. وفي بعض الاشخاص اللي مش بيعرفوا يعملوا الكلام ده، يعني بيكون معاه على فودافون كاش او اتصالات كاش او انستا باي فلوس بالجنيه المصري، ودخل فتح الاكونت على احد الفيز الافتراضيه، وبعد كده عمل الحساب بتاعه ووثقه كل حاجه زي الفل، ومش عارف ازاي يحط على الفيزا الافتراضيه ديت فلوس، او مش عارف يحول فلوس بالجنيه المصري الى الدولار الامريكي ازاي. فهنا بيجي الموقع المميز اللي انا اتكلمت عنه قبل كده وبتكلم عنه تاني، لان هو موقع انا من وجهة نظري هو من اميز المواقع في هذا المجال، مجال تحويل العملات الرقمية الى جنيه مصري وتحويل الجنيه المصري الى يو اس دي تي او عملات رقمية. تقدر انك انت بكل سهوله من خلال موقع سوبر كاش اكسشينج انك انت تحول من الجنيه المصري الى دولار امريكي، ومن الدولار الامريكي الى الجنيه المصري، وبكده تكون تفاديت المشاكل اللي هي بتواجهك وانت بتستخدم فيزا افتراضيه زي ريدوت باي او باي بيت. في هذه الحلقه ان شاء الله هفهم حضرتك الموقع بيشتغل ازاي، والسيستم اللي على الموقع شغال ازاي، وازاي بنفتح حساب على الموقع، وكمان هعمل لحضرتك تحويل مباشر من اتصالات كاش الى فيزا ريدوت باي، وهنشوف الموقع بيستغرق قد ايه وبياخد عمولة قد ايه، وكل التفاصيل الكاملة ان شاء الله هنشرحها لك في هذه الحلقة. ولكن قبل ما نخش في الحلقة بتاعتنا، لو انت اول مرة تشوف الفيديو انصحك جدا تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل عشان خاطر يوصل لحضرتك كل الجديد اللي احنا بننزله اول باول. يا جماعه، اول حاجه معانا كده لما بنفتح الموقع بالشكل ده، وهسيب لك طبعا اسفل الفيديو في الوصف رابط الموقع بتاع سوبر كاش اكسشينج. بيقول لك طبعا اول حاجه كده تنبيه اهوت، بيقول لك برجاء التحويل من رقمك الشخصي وعدم التحويل من سنترال، لان سوف يتم التواصل مع هذا الرقم. يعني ما تروحش سنترال وتقول له حول لي فلوس على الرقم ده، لازم يكون معاك محفظه فودافون كاش او اتصالات كاش. طيب، في البداية طبعا هنا تعريف الموقع، والموقع بيقول لك يعني الشرح بتاعه، وبيقول لك التحويلات اللي حصلت على الموقع وكل حاجة زي ما انتم شايفين كده، والموقع موجود عليه قد ايه، والزائرين والتعليقات الإيجابية والسلبية، كل حاجة موجودة في الموقع. بس احنا في البداية خالص كده قبل ما بنعمل أي حاجة بنحول اللغة إلى اللغة العربية، ده رقم واحد كده معانا عشان خاطر بيكون الموضوع سلس معاك. وبعد كده بنعمل ريجستريشن في الموقع اللي نسجل عملية تسجيل دخول، او بنفتح حساب للاشخاص اللي ما عندهمش حساب في الموقع. فتح الحساب بيكون سهل جدا، الاسم الاول باللغة الانجليزية طبعا، والاسم الثاني، وبتحط اسم المستخدم اللي هو اليوزر نيم يعني، وبتعمل بريد الكتروني، وبتدخل رقم موبايلك، ويفضل طبعا رقم الموبايل ده يكون هو نفس رقم الكاش بتاعك، والبلد اللي انت فيها بتقول له مصر، وبتدخل كلمة مرور، وبتدخل هنا الارقام دي هنا في ادخال الرمز اهوت، وبعد كده بتقول له ريجستر، بيفتح لك تسجيل الحساب بدون اي مشكله. طبعا احنا عندنا حساب، فبقول له لوج ناو. هنفتح زي ما انتم شايفين اهو، لان احنا عندنا حساب قبل كده. بندخل هنا الرقم ده اهو، وبقول له تسجيل. زي ما انتم شايفين هنا الشغل بتاعنا والداشبورد بتاعتك تمام، مفيش اي مشكله فيها. احنا طبعا عاوزين بقى نتوجه الى الصفحه الرئيسيه، بنضغط على الشعار ده كده. دلوقتي بقى بعد ما دخلنا على الصفحه الرئيسيه بتاعه الموقع، هنشرح مع بعض آلية العمل في الموقع عامله ازاي. دلوقتي هو كاتب لك هنا انت ترسل وانت تستقبل. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انت هنا لو فتحت انت ترسل، هو بيقول لك انت عايز ترسل من ايه لايه. انا حاليا مثلا معايا فلوس على اتصالات كاش وعايز ارسلها الى ريدوت باي، هختار هنا اتصالات كاش، وهيجي لي هنا ريدوت باي اهو، ريدوت باي يو اس دي على سبيل المثال. طيب افرض انا دلوقتي عايز اختار حاجه تانية غير ريدوت باي، خلينا مثلا نتكلم على باي بيت يو اس دي تي. باي بيت يو اس دي تي بتظهر معانا اهي، اللي هو رقم الاي دي بتاعك على باي بيت. طب ده بيجي ازاي؟
ندخل كده على الموبايل بتاعنا. خلينا نخش كده هنا، هنفتح كده مع بعض منصتنا على باي بت، وهنضغط بس هنا على الرسمه بتاعه الشخص دي اهو. هتلاقي هنا حاجه اسمها يو اي دي، هناخد الرقم ده هو اللي احنا بنحول، او هم الشركه او الموقع هي اللي بتحول لك على الرقم ده. تمام كده، نفس التفاصيل دي هتحصل على ريدوت باي بدون اي مشكله. طيب على سبيل المثال لو قلنا برضو عايزين باينانس اي دي، لان هو هنا كمان الموقع بيدعم يا جماعه باينانس اي دي يو اس دي تي. لو اخترناها كده بيطلب مننا برضو الاي دي بتاع باينانس، نفس الفكره بالظبط. هنخش كده هنا على الموبايل اهو، خلينا كده نخرج بره كده خالص من دي. نفس الفكره برضو هنا اهو، احنا هنا على منصه باينانس، نضغط على الشكل الاصفر ده كده اهو، جاب لنا هنا الاي دي بتاعنا الرقم بتاعه كذا. تمام، يبقى احنا كده مفيش اي مشكله خالص. طيب احنا دلوقتي بقى هنعمل معامله على ريدوت باي عن طريق نفس الاي دي، وهنشوف المعامله هيحصل فيها ايه. احنا هنا اخترنا اتصالات كاش، هنقول له هنا ريدوت باي يو اس دي، نفس الفكره عن طريق الاي دي، وهنوريكم ازاي برضو بنعمل الخطوات واحده بواحده. هنقول له هنا 100 جنيه، وهنقول له هنا تبادل. هنا هيمشينا على الخطوة الثانية، وهي التأكيد من معاملة التبادل وال100 جنيه. وهنا بيقول لك ان في رسوم 30 جنيه دي رسوم ثابته، فاللي هيوصل لنا $1.35، لان طبعا الشركه والموقع يا جماعه ناس شغاله وبتاخد رسوم على التحويلات دي. طيب هنا بيقول لك يا سيدي الوالت ريدوت باي اي دي اللي هو ايه بقى وبيجي منين. خلينا نخش كده تاني على الموبايل ونخش على ريدوت باي. لو ضغطنا هنا برضو على الشكل ده، نفس فكرة باينانس اي دي ونفس فكرة باي بت اي دي بدون اي مشكلة. بالضغط كده هيطلع لنا اهوت زي ما انتم شايفين اهوت رقم اليو اي دي بتاعنا اهو، بتاع ريدوت باي اللي احنا هنسجله هنا وهنكتبه بالشكل ده اهو. ده هو بالظبط اللي احنا اخدناه من هنا. تمام كده، يبقى احنا كده رقم واحد اهوت كتبنا الاي دي. سواء بقى انت هتحول على ريدوت باي هتاخد الاي دي، سواء هتحول على باينانس اي دي هتاخد الباينانس اي دي بتاعك، سواء هتحول على باي بت اي دي هتاخد الاي دي بتاع باي بت. نفس الفكره، واحد في الثلاثه. حتى موس والت نفس الكلام، حتى فيزا كاست نفس الكلام. ندخل بعد كده على تأكيد التبادل، ودي الخطوة اللي أهم من دي. زي ما انتم شايفين هو هنا كاتب لك إن أنت عايزك تحول الفلوس على الرقم الموبايل ده، وبتقول له هنا كمان الرقم اللي أنت هتحول منه الفلوس إيه هو. أنا بقى هدخل دلوقتي أهو، إحنا حاليا أهو عند اتصالات كاش. هندخل بقى نحول ترانسفير، بعد كده هنسجل رقم الموبايل بتاعنا بتاع اللي احنا هنحوله هنا، هنحطه هنا. بعد كده هنا بيقول لنا انت هتحول قد ايه، هقول له 100 جنيه. بعد كده هقول له ترانسفير تحويل، هيطلب مننا هنا طبعا الرقم السري بتاع الاتصالات كاش. بعد كده هقول له كونتينيو. زي ما انتم شايفين هنا خلاص احنا اخدنا المعامله بتاعتنا. كل اللي انا هعمله دلوقتي هاخد سكرين شوت للمعامله دي اهي، هاخد عليها سكرين شوت، وبعد كده هرفعها هنا على الموقع وهوريكم برضو ازاي. احنا حاليا اهو هنفتح هنا شوز فايل، وهندور كده مع بعض على المعامله بتاعتنا اهي، وهنقول له اوبن. احنا كده خلاص اخدنا المعامله بتاعتنا اهيت وحولناها، وهنقول له اكسشينج ريكويست. زي ما انتم شايفين كده قال لك خلاص هي في حوزه الادمن اهو. خلاص ان شاء الله هتوصل دلوقتي المعامله بتاعتك كود التنفيذ، وهيوصلك على ريدوت باي المبلغ ده اللي هو $1.35. وبالفعل زي ما انتم شايفين قدامنا اهو، مفيش دقيقة. بصوا موبايل عندي سمع على طول، مفيش دقيقة بين التحويل اهو. تمام، يعني احنا لسه عاملين المعاملة، لسه كنت هقول لكم دلوقتي هننتظر لحد ما الفلوس تسمع، لقيتها سمعت معانا هي داخل ريدوت باي بدون اي مشكلة. ولو عملنا فيو كده اهي المعاملة مكتملة بدون اي مشاكل خالص، وصلت لنا المعاملة في اقل من دقيقة. تمام كده الموقع شغال. وانا على فكرة يا جماعة مجرب الموقع ده قبل كده وبشتغل معاه قبل كده، ولما بيحصل عندي زنقة ولا حاجة بدخل اشتغل على الموقع، والموقع ما فيهوش اي مشكلة. ولو حتى دخلنا هنا على المراجعة برضو هتلاقوا هنا المراجعات ما شاء الله كلها زي الفل على الموقع،
وناس كلها بتشكر في الموقع بدون اي مشكله. وحتى لو حصل لك مشكله عندهم هنا صفحه الفيسبوك اهي، زي ما انتم شايفين دي صفحتهم على الفيسبوك وعليها تفاعل كويس، وانا متابع الصفحه وبينزلوا عروضات وبينزلوا شغل قوي جدا. تقدر تدخل لهم من هنا وتكلمهم لو حصل عندك اي مشكله. وعلى فكره لو حصل لك مشكله او حصل في التحويل مشكله بيردوا لك الفلوس على المحفظه بتاعتك بدون اي مشكله خالص. الناس ما بتنصبش، الناس ما بتعملش اي مشاكل. لو حصل مشكله بتبلغهم المشكله، ولما بتاكدوا ان في مشكله حصلت بالفعل بيبعتوا لك الفلوس تاني على الحساب بتاعك اللي هو فودافون كاش او اتصالات كاش بدون اي مشاكل. ده كده الموقع، وده كده كل حاجه تخص الموقع. هسيب لك اسفل الفيديو ان شاء الله رابط التسجيل في الموقع. ولحد هنا كانت نهايه الحلقه بتاعتنا. لو وصلت لحد هنا يبقى انت من المتميزين. انصحك جدا تشترك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل عشان خاطر يوصل لحضرتك كل الفيديوهات الجديده اللي احنا بننزلها اول باول. واي حد عنده سؤال يسيبه لنا في التعليقات، انا برد على جميع الاسئله. اشوفك ان شاء الله في يوم جديد وفي فيديو جديد.